السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في قناة Gaming with ترياق البحور بورتجانت. وهناك في حد من ربعنا كان يمشي. ايش صاير؟ شلون شي فجأة بديت؟ انتي عادي عندك الوضع؟ شايفة السواقة؟ لا بعد تغمزين لي، okay. المهم اخر شي حصلنا هالسيارة العجيبة اللي الظاهر انها اسمها Shotgun، والمفروض ان احنا متجهين لل White Forest او الغابة البيضاء، القصد منها هو Should have known it wouldn't be as easy as just driving down the road. Looks like we'll have to take a detour. القصد منها ان احنا رايحين حق دكتور كلاينر ودكتور ايلاي ودكتور ماجنسون، اعتقد اسمه ماجنسون. Okay هناك الطريق مسكر، فواضح ان احنا لازم ننزل ونعدي من هناك. على قولتها الطرق ما راح تكون سهلة. A radio tower. If it's working, we need to send a warning to White Forest. They've got no idea the Combine's heading their way. يلا وين؟ انا ما شفته صراحة. البرج تقول عنه. Okay هاي. يلا زين، نروح حق البرج ونحذر ربعنا اللي في الغابة البيضاء. Nobody's home. Wonder how long it's been deserted. They must have a transmitter in one of these buildings. يعني ننزل صح؟ أحس إنه بنقاتل. المكان وايد هادي بشكل غريب. واو على طول قنبلة. مسكينة تعورت، عاد هي بروحها مصابة. Okay اعتقد في trophy اقدر احصله اذا سحبت القنبلة من يد هالزومبي، او achievement بالاصح. انا متعودة اقول trophies لان بسبب العاب السوني او العاب البلاي ستيشن. Well, here's the transmitter. No power though. Let's see if we can get some electricity going. لازم نوصل الكهرباء. شلون نوصل الكهرباء؟ هل في هالمبنى ولا مبنى ثاني؟ هل لازم الحق الوايرات نفس المعتاد يعني؟ هل لازم اركب من فوق؟ المبنى الباب ما يتبطل، ف نجرب ندش من هني. اعتقد في صوت وحوش. We'd better try to get power to the transmitter, Gordon. I'll keep a lookout while you poke around inside. هالباب ما يتبطل، واضح اني لازم انزل تحت. Okay ننزل هني تحت نطب، واحنا في حالة حذر لان المكان كلش ما فيه كهرباء. اوه في شيء لازم احطه هني. اكاه ال wire. وصل واحد هني. كنا قصير. انت اعتقد هني لان هني المسافة بينهم اقصر. حلو. وهاي سويت شي غلط، لان يمكن هاي اخذهم. Okay الحين اوصل لهني. جي okay. الحين نروح فوق. لا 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 لا. Hunters. They're out there. Shh. It's on the roof. بيصيدنا أليكس يا أخي. The door. أي door؟ Here it comes. أوه. They're not gonna أليكس شنو لازم نسوي؟ شنو أقاتله يا أخي؟ أوه، دش علينا. هي. أوف، بموت. أليكس اطلعي، مو من صدقك نقاتلهم. قتلت واحد بس الثاني أبي شي يتفجر، أبي شي يتفجر يا أخي. أوف يلحقني. في شي يتفجر وراه. حلو حلو حلو. ما مات. أخس. وينه؟ في واحد ثالث، مو من صدقكم. شنو فجره قبل لا يوصل له؟ يحاول يقتلني الحين. okay حلو. في زيادة؟ اوف اوف، حاصروني يا اخي من الصوبين والله صدقهم. شكله خلاص ما في حد يعني. لازم اشرد. اي اي اي، حياتي 15 بموت. اوه اخيرا قتلتهم كلهم اعتقد. Wow. We should get our warning out and then keep moving. That was probably a scouting party. حصلت بعض العلاج بس مو بوايد، بس يعني مو مشكلة. الحين يشتغل هالشي؟ Here it is. Okay. The signal's really weak. Well, let's give it a try. White Forest, come in. White Forest, do you read? White Forest, do you read? This is White Forest. Identify yourself. This is Alex? Alex Vance? Where are you? I expected you hours ago. Well, we had a bit of a setback. Don't you understand the gravity of the situation? The survival of Earth depends on the data you carry. Yes, I know. But the Combine, they're heading your way. What? What's that? What? You're heading our way? Well, I should hope so. Not what? us. What was that? You're breaking up, Alex. What? What? I wonder if he got any of that. Let's get back on the road. Here, let me open the gate. شفت الكائن اللي طلع علينا عقب ما ماجنسون قطع الاتصال وياه؟ اعتقد انه هاي هو ال advisor اللي كان يتكلم عن الفورتيكانت، واعتقد انه هو كائن راح يكون عدونا وانه له قدرات مو طبيعية. okay نركب السيارة ونكمل طريقنا. وين؟ تعالي، هذه البوابة اللي بطلناها، فنكمل طريقنا. يا رب ما نموت. This car can sure take some abuse. Hey, I know that peak. You can see it from White Forest. We're heading the right way. يلا شكلها هانت شوي ونوصل ان شاء الله، اتمنى يعني. فصح نيت هني ولا لا؟ اوف. What was that? يعني صار لك نفس اللي صار لي صح؟ اوه هاي قدرات ال advisor اعتقد. اوف شو قالت؟ في advisor في الموضوع اللي هو مستشار. بسم الله بسم الله، ايش تبي فيني؟ شنو بنقاتله يعني؟ تقوم في هذاك المبنى؟ نشوف هني في مدخل قاعد يخرعني والله. okay هنا نقدر ندش. ما ادري اذا تصرفي صح ان انا دخلت يا اخي. ايه نعم، بأول ناس هني، بس الظاهر إنه لازم ننزل تحت. انزلي معي ها، تخليني بروحي. اوكي، ادري ان انتم متابعيني وياي، بس يا اخي الوضع يخرع شوي. انا بروحي قاعد العب في الليل، ظلام وهدوء، في حد ميت هناك. Found our advisor. ال advisor في هاي الشيء، في هالكبسولة. We should kill them before they hatch. Ah, life support. What do you say, Gordon? Shall we pull the plug? Sorry about this. Maybe I can get this open. There we go. Over to you, Gordon. واو، طب ما اقدر اتحرك، حتى هي مش قاعد يصير فيها. واو، شكلنا ما استفدنا شيء. المفروض نحن نقتله، بس واضح انه ما مات. اوف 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 اوف، شوف قدراته شلون. وبعدين ايش بيسوي فينا؟ ترى هالريال ميت، ايش تبي منه؟ بل حرام، زين ميت هو، ليه تشوه جثته؟ احسن، ما فايدة ولا يتأثر. يلا دوري الحين، دوري شي تبط قلبي. شنو هالشي اللزج؟ ما ادري ليش حسيته لزج. احسن، ما هي فايدة. شوف قام، المفروض تموت. ما ترى اسوي فيه شيء، شرد. Oh my God. Gordon. Thank God you're all right. The thing was hurt. Did you see it? I can only imagine what it would have done if... Uh-oh. Oh. Sounds like it called its friends. صوت جنود. Soldiers! شكله بلغ ال advisor. قومي قومي خلينا نطلع من هنا، شو مقعدنا احنا؟ اوه شو اخباري هالسلاح؟ ايش رايكم في المعركة؟ نركض ويا بعض انا وهو. اوه في برع اعداء لازم نقاتلهم. شلون تعورت انا؟ ابتعدت يا اخي عن القنبلة. خلنا ناخذ الاغراض هني. ما تو ولا بعد، والله في قنبلة طارت. اوه شوف من. والله عبالي قتلته. اوف شنو طريقة الهجوم هذه؟ احسن، شكله ينفع معها السلاح. شني قاعد العب تهور وايد. تعالي بسرعة. اوه طيارة. تبي أليكس بسرعة؟ ادعم ادعم ادعم. اوكي اوكي. اوف السيارة افترت. اي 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 اي. وين لازم اروح؟ مالي طريقي صح ولا غلط؟ اوه قنابل، لازم اتجاوز هالقنابل. شفتوا لي اركض فوق؟ اوف ما تجاوزتها. يعني متجاوز احسن من هالطريقة حتى اعتقد. من التوتر ما اعرف اتكلم. ما ادري اوقف اقاتلها ولا شو اسوي، ولا اكمل الشردة هالشكل. اوكي اوكي قاعد اتجاوز. اوكي نفق، نفق يعني امان من الهليكوبتر. ما استمر الامان وقت طويل. اوه شكلنا بنط. اوب. مستانسة أليكس، قاعد تضحك. خفت اتعور انا. أليكس تصرفي. وين كان لازم اروح؟ طريقي غلط ولا السالفة؟ انا من وين جيت؟ في نار، احترقت في النار. انا من هني جيت ولا ايش السالفة؟ يا اخي انا بكمل واللي فيها فيها. اوهو قنابل. نتجاوز نتجاوز قد ما نقدر. شوف شلون يطلعون على الخشب عشان يطيح علينا. okay okay، علامة بلاك ميسا. اوه احترقت السيارة. اوه في حد، انزل انزل بسرعة بسرعة. okay نجينا لحد الحين. هي اكيد يعني، يلا يلا نقاتل. بل شلون؟ اوف حرام يا اخي، رفيجنا طلع منا علاج بعد. اوف wow، فجأة القنبلة في وجهي. بعيد بعيد بعيد. اقدر اعدي من هني ولا ايش السالفة؟ okay okay اقدر اكسر كل شيء، بس قاعد تثور. اوه قاعد تقاتل ربعنا. okay شكرا لك مقدما. okay يمكن استخدم القنابل عشان اعور الطيارة احسن. okay ضربتين، ما ادري هي حظ ولا شنو بالضبط، ولا انا pro في اللعبة. ايش رايكم انتم؟ مو قصدي امدح نفسي والله. okay ثلاث ضربات. اح اح اح، ثلاث ضربات مليون اصابة حقي. في علاج علاج. وال صار. اوه عصبت، بننفجر، بتموتون يا اخي. okay ما ماتوا، نرجع نستخدم قنابلها عشان نفتك. ما قطيتها صح. احسن اخيرا. هوب، حتى وهي قاعدة تنفجر قاعدة تقطع عيني على القنابل. خلصنا خلاص انزلي يلا. قول. Boy, are we glad to see you guys. That was amazing. The way you threw their minds right back at them. اي والله. I could sure use a drink. Who's with me? We need to get back on the road, but our engine's shot to hell. I don't suppose you got any tools for working on cars. Tools? Got a whole shop over here. Come on, we'll get you set up. اوه طلع عجيب. مساكين تعبوا من المعركة، ما لومهم صراحة. المهم خلصنا الفصل. الشيء اللي صار في هالفصل ان احنا قابلنا ال Advisor اللي هو المستشار، وشفنا جزء من قدراته، فالله يستر منه، ما ادري شنو راح يكون تاثيره علينا وعلى القصة. شكرا لكم على تعليقاتكم وعلى كل شيء حلو تسوونه وياي، تحملوا بروحكم والله يحفظكم.